عسلامة، مرحبا بكم في ال chaîne YouTube نتاع جيجو. ما تنساوش باش تعملوا abonner، ما تنساوش باش تعملوا j'aime على الفيديو هذه، ونحاولوا نوصلوا الفيديو هذا اكثر j'aime ات بالطبيعة. نحب جيجو انا برشا. Abonnez-vous، abonnez-vous، abonnez-vous. عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديد معكم جيجو. Donc في الفيديو نتاع اليوم باش نجاوب على الاسئلة نتاعكم اللي سالتوهم لي في الفيديوهات. لا يعجبكم الفيديو نتاع اليوم ونبداو. I like that hawk on my crew. I'm getting this money, you know it be blue. Huh. Can't fuck with niggas, they fool. Huh. I put my shooters on you. Hold on, hold on, you know, smoking that thing. Ooh, that gas is glue. Huh. معناتها اي خذ راحتك خويا، تكلم تكلم، ادي ال chaîne على ذمتك، فرغ قلبك خويا، اللي تحب عليه الكل قول. باش نبداو باول question من عند بوبو. YouTube made me a recommendation I couldn't refuse. I played your video to my dog and he's my. ترجمة، قال لك سي بوبو، فهمتني، معناتها جات notification اللي انا هبطت فيديو، قدمت الفيديو نتاعك للكلب نتاعي ولا حصان. برجولية خويا، merci beaucoup، معناها برسم sérieusement، فهمني، نجيبوا الحصان تو نمشيو نعملوا به دوره، وفهمت، هذا ثم طفله نحب نمشي لها بحصان. معناها السؤال اللي بعده: good job جيجو، merci beaucoup. اما بالله نسالك يا اخي، عندك شكون في حياتك ولا فازة هكا؟ اي تنجم تقول خويا الغالي، تنجم تقول. فما حاجة معناتها؟ فما بلاتو عظم معناتها تزيد جافيل. شبيك انت؟ لاباس؟ فمك لاباس؟ امشي من غادي، امشي ارجع غادي، ارجع امشي من غادي. ارجع كباريه. ارجع كباريه من غادي. مش علاش حاطهم انا ديكور، خاطر مو استانسنا في بيتي، فهمت؟ لا. ديكور يتعاطى. بعضها التالي يا جماعة. حقهم ديكور بالله كلام. 500 دينار في النهار. ليه؟ يزي صلي على النبي. ود محمد ياكل في الماكلة هرز. منور يا bro، كمل اخدم، ربي معاك. حبيت نقول لك شقالك ترجع تخدم des pranks كيما قبل في رمضان ولا تخرج حكاية مزيانه؟ اي خويا العزيز، ان شاء الله باش نعمل برشا prank وات ال période الجاية، وفما برشا فيديوهات برسمي في ثنيه مش normal. و d'ailleurs انا معناتها ال chaîne نتاعي باش تلقاو فيها كل شيء. راكم معناها تحصرت وانت تقرا والاستاذ ما خليكش تخرج؟ انتم تحصرتوا معناها انتم تقراوا؟ اي. تحصرت. سبيت المعلمة؟ ما تحبوش القراية انتم؟ ليه، انا هزيت كرتبتي وخرجت. ذكرني الطفل هذا بفيديو باش نعديه لكم تو. خليني نبطل القراية، قراية قراية ما عادش نحب نصيد. شو صاير قراية؟ قد قريت، شو صاير قسم تقرا؟ الأولى. الحمد لله كي رجعت جيجو، keep it up. به، thank you so much خويا، راني رجعت للخدمة ورجعت للفيديوهات ورجعت نافح على الاخر، على خاطر برسمي لقيت برشا support ال période الاخرى، فما عباد partage يعطيهم الصحة. شنو هكا؟ كنت انا نبارتاجي. اي واحد من جماعة خويا اللي بارتاجيو. يعطيك اولهم معناتها مش يا ربي يا ربي. وين تحب توصل نهار اخر باليوتيوب وشنو هي ال dream نتاعك؟ باهي، وين نحب نوصل خويا؟ نحب نعمل 100,000 abonnés في ال chaîne YouTube نتاعي، على خاطر هذاك حلم من احلامي. نحب ناخذ silver play button، على خاطر بالرسمي نبدا satisfait على الاخر اذا كان نغزر له نلقاه هذاك، معناها نقول لك تعبي ما مشيش خسارة. حاسيلو يا جماعة، حبيت نقول لكم ان شاء الله يا ربي معناتها ناوي باش نوصل 100,000 abonnés، وان شاء الله الحلم نتاعي باش نحققه، وماهيش باش ناقف جملة على الخدمة نتاع الفيديوهات الا ما نوصل ل 100,000، وحتى كي توصل 100,000 باش نكمل نخدم، اما بالرسمي هذا حلم من احلامي وان شاء الله باش نوصل له. Don't give up bro، you have so nice videos وخدمة تحفونة. أما بالله شو اسمه ال logiciel اللي تمنتج بيه؟ وبرسومك أعمل طلع على ال chaîne نتاعي ويقول لي خدمة باهية ولا لا. باهي، merci beaucoup. Merci beaucoup خويا على ال commentaire نتاعك، برسمي معناتها كلامك فرحني على الاخر. Sinon قاعد منتج ب Sony Vegas 13. Sony Vegas خويا ما نسلمش فيه جملة، خاطر هذاك ال logiciel نحبه برشا. مازلت نلقاك في منجيل الدور شني وتعكل نضربك بالحجر من الشباك نهار وطول وانت ماشي جاي ماشي جاي. قرار ما قرار يا صافي، الله غالب ما عندي ما نعمل، اما انا عملت لك فيديو على خاطرك تفرج فيه. والله يعني مازلت قاعد ندور في الحومه وجوي باهي هاك. و dédicace للوالده نتاعك قراتني قبل، يعطيها الصحة، معناها نحبها برشا. معناتها هذا ما يمنعش انت ماكش باش تعاود تمشي وتجي. اكيد dédicace حاسيلو للوالده نتاعك، ربي يفضلها لك ان شاء الله، ونحب نشكرها برشا ونقدم لها تحية. يهلكك فازة ال train واحنا ماشيين للبي. غسان خويا جيدراكس، merci beaucoup، dédicace ليك انت. قز برشا ما تفرحش ما تنفحش، تقول نعيش في stage الوحش، ما نركحش ما تدلنيش ما تشوفنيش ما تشبعش. كيف تولي تحب تولي كيفي ما توليش كي تولي راجل كيفي تولي فكس كل عليه ما توليش. قالك في ترابي تقرب يد عليهم ياسر بري بيراني بالكودا بارا بارش احكي لي وقال لي يبقى كلامه بلي. For the Q&A, how old are you and what do you do in your life? Merci beaucoup خويا على ال commentaire نتاعك. انا عمري 21 سنة، plutôt مكهرب على 21 سنة وعمري 20 توا. وش نعمل في حياتي؟ والله ما نحبش نصرح معناها فاش قاعد نعمل في حياتي ال période هذايا. ما عندي سؤال، تبارك الله عليك خدمتك مزيانه، اما باش نطلب منك تعمل 10 barres fixes و good job. Merci beaucoup وليد عمي الغالي، يعطيك الصحة ربي يخليك. هذايا بالاحسن معناتها عاوني بالكدا قبل في فيديوهاتي ومازال اليوم يعاون فيا بالكدا. ال 10 barres fixes خويا انا باش نعملهم على خاطر. Purple tree, plus I got this brown in me. Curly yellow dancing on me, said she smell the green on me. And she straight from California, freaky, yeah, she wanna be. Tell me she like boys and girls, oh well, that's okay with me. برجولية كسوح صاحبي وخدمه pro على الاخر في المونتاج و qualité نتاع الصوت، keep going و partout تعمل مزيان. يعطيك الصحة خويا على ال commentaire نتاعك، merci beaucoup. نشكرك على الاخر معناتها على ال support نتاعك، يعطيك الصحة معناتها الكلام الباهي راهو يشجعني على الاخر، وهذا سبب من الاسباب اللي يخليني نافع على الفيديوهات، وان شاء الله ديما نحاولوا نطوروا لكم في الفيديوهات وديما نحاولوا نهبطوا لكم contenu ما خير. شنو توا معناتها باش تعمل مونتاج كالعادة؟ نفس السؤال، نعمل مونتاج راني بال Sony Vegas 13 يا غالي. ويعطيك الصحة انت خويا، ديما نشوف فيك معناتها تحط في كومنتات على الفيديوهات نتاعي. اوستوب هذايا خويا، merci beaucoup، وهذا بوسه ليك انت خويا الغالي. وشكون احسن يوتيوبر عندك في تونس وين تحب توصل في اليوتيوب؟ Sinon احلى جيجو، نحب نوصل كيما قلت لكم ل 100000 abonnés وناخذ ال silver play button، خاطر برسمي حاجة نحلم بها على الاخر. Sinon احسن يوتيوبر عندي الحق الكل نتفرج فيهم وما عنديش واحد بط. هاي كم يسمع كازي. Donc يا جماعة حبيت نقول لكم désolé راهي الكاميرا قصت وانا قاعد نصور في الفيديو ما شلقتش بها. Sinon ثم برشا اسئلة ان شاء الله باش نجاوب عليهم مرة اخرى، واذا كان انت عندك سؤال تحب تكتبوا لي في commentaire اللوطه vas-y، على خاطر نجم نجاوبك عليه ان شاء الله في الفيديو ال Q&A الجاي. وهكا كنا وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. كان عجبكم ما تنسوش تحطونا j'aime وتبارتاجيوه مع اصحابكم على الفيسبوك. و sinon بقى لي كان نقول لكم ميرسي خاطركم وصلتوا معنا هون بالفيديو. À bientôt فيديو جديد. ميرسي، بسلامه.